على محاميها، محامي رامي علاق محاميها، جاي يتاكد انه رح تسحب وديعتها كاملة وبمبلغ الايداع. لازم يدافعوا عننا يا حجي، نحن مسروقين من هالمصرف. عم بضحوا بروحهم كرمالي. حجي مريضة، أدوية، أدوية. كفينا ظلم، بعد شوي رح نعرف ناخذ تحكما بايدنا مبلغ الوديعة بالذات ونعده كلياته قدام الإعلام حتى ما حدا يقول أخذنا سنة زيادة. نحن أصحاب حق، نحن مش قطاع طرق، ورح نبلش ننفذ بعد شوي. شوفوا وين بدكم تكونوا. عم بخبوا المصاري مثل الحرامية صاروا. لا تقولي ملفات، صير الملفات، بدي حق خلص. عم بخبوا ملفات الحرامية. أي حقوق بدك تحكيها؟ بدك تحكي حقوق؟ انت اللي بتبيع، انت اللي بتبيع، انت عم تحكوا حرامية. مئاتي اتفقوا ورياض سلامي على انه يسرقوا جنى عمر اثنين ويبعثوا قوات مكافحة الشغب والضرر والناس هون على الطريق وبذنبهم. عم بزروها، عم بزروها على الأرض. ايدك ايدك ايدك. هيدي بقاع الثورة، هيدي بقاع الحقوق، هيدي بقاع الحق والعدل. نحن وصلنا لهون، نحن كنا عم نهدي المودعين عن التكسير والحرق واضراب النار بالفروع. يا ثوار، يا اصحاب حق، يا كل الناس بنكبر ببعض، معا نستطيع، فرادى نفشل.